اللهم سوى المروة من شعائر ومن حج البيت أو اعتمر فلا جناح. ये डिटेल्स यानी बीर साहब के पास ومن حج البيت فارغ जाएगी इंशाअल्लाह। إن الله واسع عليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين رب العالمين. الله सफर मरवा है तो बताया कब हो ठीक है. तब बताया तो मैं बताया अल्लाह ताला भी इन सफा वल मरवा من شعائر كده اللهم افتح لنا ابواب العنايه والكرامات ووفقنا للطاعات والعبادات واحفظنا من الافات والبليات وبارك لنا في الرزق والحسنات. اللهم احفظنا يا خيار من جميع البلايا والامراض. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الله أكبر الله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام